سالتوني او قلتوا لي شفتي اللقاء وكذا، اني يعني انا نشرت قلت اني مواليد 97 مو 2003. ليش؟ حتى هي لا تتأمل، خطية، شنو ذنبها؟ تتأمل، حاسة بشعورها، حاسة بشنو تحس، فاقدة بنتها وأني فاقدة أمي، شعورنا واحد، تمام؟ يعني أنا وياها شعورنا واحد، فلا أريدها تتأمل ولا أريد ألعب بمشاعرها، لأنه اللي نشروا بالتيك توك أول ما نزل اللقاء مالتهم قالوا اشكي ناس بنتها ممكن تكون بنتها، ممكن حتأملوها خطية، صح؟ وراح تأملوني، يعني هي تتأمل وأنا أتأمل، وهي تتأذى وأنا أتأذى، صعبة. فأنا إنسانة ما أحب ألعب مشاعر أحد، بس هالقد خليتوني أشك بنفسي إنه ممكن يعني كل شيء ممكن يصير، ممكن يصير تزوير بالأوراق، بالعمر، بالتفاصيل، يعني هاي كلها ممكن تتغير بهذاك الوقت. قلت أنا مستعدة أسوي الفحص، يعني مستعدة هذا الشيء أسوي وياها، ما عندي مشكلة. يعني هالقد أنتم صراحة ضغطتوا علي بشكل ما تتخيلون، بالرسائل، بالتعليقات، بالفيديوهات، بالنشر، هواي جتني رسائل.